بالله شبيه دحمان عاطي على هريدي متاع مسلسل ولا فيلم مرجان احمد مرجان. يا خويا كل passe، كل كوره، فريجيدير، اي حكاية تدخل direct للشبك. معناها التفليم اللي تعمل فيه في البطولة من غير ما يتغشوا جماعة ال CSS، التفليم هذاك وتشبريش ما ثم شيء في Coupe d'Afrique ما شفناكش. يا خويا ريض واركح في البطولة التونسية من غير ما تبقى تفلم علينا. انا شفنا ال niveau نتاعك. المنتخب التونسي هو اسوأ منتخب في العرب انا في اللي شفتهم، على مستوى l'engagement، على مستوى القلب، على مستوى القرحه. الحقيقة منتخب يعمل العار ويعمل الامراض ويركب الدم والسكر والنقرس. الحقيقة منتخب ما ظهرش جملة بوجه مشرف. 4 نقاط، احسن ثالث، احسن ثاني. ديما الترشح يكون بالاسعاف. لا نهار جبتوا ترشح هيك مليان معبي يخرج العبد ويدز صدره ويقول والله المنتخب التونسي من المرشحين. والله كلمة من المرشحين أصلا هي عيب تتقال. يا خويا ما تربحش تنزانيا وتحب تمشي تهز Coupe d'Afrique وتحب توصل نصف نهائي. لا، والادهى والامر اللي في ال contrat تاع المدربين التوانسة التعساء يحط لك ديما الهدف بتاعهم في ال Coupe d'Afrique هو نصف النهائي. كيفاه نصف النهائي؟ كيفاش نصف النهائي وانت ما تنجمش تربح تنزانيا يا رسول الله؟ ما ثماش اداء، ملاعبيه تجيب النوم. عندك اسماعيل الغربي يا صاحبي وتلعب فيه بناك، معناها فرجاني ساسي خير من اسماعيل الغربي. عندك حاج محمود يلعب في سويسرا، الملاعبي هذا تقريبا احسن لاعب في فريقه وعنده سنوات في سويسرا يطير، في تونس لا بناك. معناها ما فهمتش انا المنتخب هذا علاش ناوي يجلط التوانسه، ناوي بالرسمي يجلط التوانسه. الصبر وكهو، الصبر لله وكهو.